السلام عليكم، صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. شوفوا راهي الشتاء ما شاء الله، راهي دايرة حاله وماشي كاع نهار كيما يقولوا، جوزو جوزو، ماشي كامل نهار كيما يقولوا تاع خدمه. ماذا بينا كامل وكرانا راقدين متكيين في الدار، الشتاء، البرد، ماذا بينا. انا وحده شخصيا ماذا بيا لو كان دوكا راني قاعده، لو راني في الدار راقده مع ولادي، bien، tout à fait normal. هذا هو الانسان، حنا كامل نحبوا نريحوا، surtout كي يكون هكذا الحال، الشتا تكون خيط من السما، كامل ماذا بينا نقعدوا نريحوا نروبوزيو، باينه، tout à fait normal، هذه حاجة عاديه. بصح انا دوكا وراني انا خرجت من الدار، خليت ولادي وخرجت ورحت نخدم، وراني في الطريق واني رايحة من عين طايح حتى لشراقه، و l'encombrement، الحكاية كاملة كنت تعرفوا، surtout كي تزيد تكون الشتا. mais انا خرجت علاش؟ parce que هذه هي الدنيا، ما نقدرش انا اليوم نرقد وغدوه نرقد وغير غدوه نرقد. imagine نقولوا الشتا هذه تقعد تطيح سمانه، 15 يوم، خلاص نحبس الدنيا. شوفوا نعطيكم نصيحة نتوما كتلاميذ البكالوريا، نتوما تلاميذ مازالكم صغار. شوفوا قد ما نقول انا على روحي، اهم نصيحة نتوما ليكم اصحاب الباك، ما تخليش صغرك وطاقتك وتروح لك هكذاك. علاش؟ لانه انت كي تكون صغير راح تقدر تمد، تقدر تخدم، تقدر تسهر، تقدر تقرا. par contre الانسان كي يكبر يبدا يفشل، يبدا يتعب. علاش حنا عندنا واحد المثل في الجزائر نقولوا اخدم يا صغري على كبري؟ parce que الانسان كي يكبر الصحة تروح، القدرة تروح، الاستطاعة تروح. c'est pour ça لازم دوكا نتايا تخمم كي تكبر منا ما تولي 60 سنه، 70 سنه، est-ce que تقعد هكذا تخدم وتسهر ومنا؟ مستحيل. دوك انا وحده شخصيا دوك راني نخدم صباح، في الليل، عشيه، نسهر، نوجد، نحضر، منا مع الشغل تاع الدار وهادي والمسؤوليه، راني نخدم، راني نعيا صراحه. تقولي استاذه ما راكيش تعياي؟ واش مانيش نعيا، راني نموت باش نكون معكم صريحه. بصح كي نجي نخمم انايا بالمنطق، كي يجي الانسان يخمم بالمنطق، يخمم ب la logique، يلقى انه لازم يتعب. parce que انا لو كان ما نتعبش دوك راح نتعب من بعد كي نكبر، انا نولي 60 سنه، 70 سنه، نروح انا نخدم ونشقى ونتعب باش نجيب دراهم باش نصرف. سما واش لازم الانسان؟ لازم يخمم هكذا ب la logique. قال انا دوكا لو كان ما نخدمش automatiquement حنريح. لا لا يا خويا، انا je préfère نريح وانا صغير وانا كبير، نريح وانا كبير. ها شوف قلت لكم impossible، الضغوطات بزاف. ها واحد من. قلت لكم impossible الانسان.